حاجه وحشه ولا معجنين ولا الكلام ده كله اللي احنا بنشوفه، ولا الفطير التقيل بقى اللي بتشتروه من بره والوش ده كله، لا. هم هيتعملوا كده في الفرن وهتشوفوهم بقى وهم طالعين كده. انتوا شايفين كده معايا من بره ومن جوه اهو. اللي بتبدأ تاخد لون كده بنجيبها اليمة بره. والتانية اللي لسه هندخلها تاني مكانها كده علشان تاخد لون هي كمان. طبعا ما فيش احلى من عمايل البيت وعمايل ايديك لولادك، بتبقى اطعم واحلى وارقى وانضف حاجة في الدنيا. شايفين الفطير عامل ازاي؟ دلوقتي خلاص خد اللون اللي احنا عايزينه الجميل ده. وبدأت بقى اخرجه كده من الفرن واوريكم كده شكله من تحت ومن فوق عامل ازاي. بسم الله ما شاء الله، الريحة جايبة لاخر الشارع من جماله ومن حلاوته. شايفين عامل ازاي؟ ايه رأيكم بقى؟ اتمنى اللي يشوف الفيديو بقى